مباراة بالليل او بالنهار، هذا الصحن اكيد راح يكون على طاولتكم بعجينه قطنيه وحشوات ولا اطيب. save و share وخلينا نعملها. ورح نبلش بالحشوات، وللحشوه الاولى جبنه عكاوي، زيتون اسود وقزحه، بنقلبهم مع بعض وهيك صارت جاهزة. خلص وقتك. للحشوه الثانية جبنه شيدر وموزاريلا وبنقلبهم سوا. عجينتنا جاهزة، مكوناتها كلها بال caption. حمزة قطع لنا اياها. ايش يعني على الميزان؟ شوفوا لي اهل عجينه، نقطعها ونكورها. الصينية اللي نخبز فيها بدي احط فيها ورق الزبدة، اكيد من فيوتشر. العجينة جهزتها نور، حطيت عليها حليب وحبه البركة، وراح احط اول وحده بالنص عشان اعمل حواليها شكل كره قدم. كره ولا مش كره؟ هيك جاهزين، بخليهم يرتاحوا 10 دقائق وبعدها على الفرن. وهيك بعد ما خبزناهم صاروا جاهزين. بلشت المباراة. هي الشاي جاهز. نور، بتعرف كم منتخب عربي متأهل لكأس العالم؟ كم منتخب؟ ما راح اجاوبك. اذا انتم بتعرفوا اكتبوا لنا بال comments، انه فيوتشر راح تربح 8 من اللي بيجاوبوا باكجاتنا عندها.